صباح الخير. ما تيجوا نسامح؟ تعالوا كده معايا نسامح. تعالوا نسامح. هقول لك نسامح ليه او هقول لك نسامح ليه. نسامح علشاننا، نسامح عشان قلوبنا احنا، مش عشان اللي غلط في حقنا. لا، نسامح عشان احنا نبقى مرتاحين. نسامح علشان احنا تبقى قلوبنا نظيفه، تبقى قلوبنا جميله، تبقى قلوبنا طاهره، ما فيهاش غل، ما فيهاش حقد، ما فيهاش حسد، ما فيهاش كره، ما فيهاش غيره، ما فيهاش انانيه. نسامح عشان احنا عايزين قلب سليم. اللهم قلبا سليما يدخلني الجنه. دي دايما دعوتي، دايما بقول اللهم ارزقني قلبا سليما يدخلني الجنه. انا مش بسامح عشان اللي قدامي يستاهل انه يتسامح، لا، اللي قدامي يستاهل انه يتولع في الجاز. حقيقه اللي قدامي يستاهل يولع. يعني لو اتكلمنا عن اللي قدامي ميستاهلش اي حاجه خالص. اللي يجرح ويأذي ويظلم ويغدر ويوجع ده ما يستاهلش حاجه خالص، سواء كان راجل او ست. ميستاهلش يتعاتب اصلا. احنا بنسامح علشاننا، احنا بنسامح عشان احنا ناس جميله، بنسامح عشان احنا عايزين قلوبنا تفضل جميله، بنسامح عشان عايزين قلوبنا تفضل طاهره، بنسامح عشان لما نغلط ونقول يا رب سامحني. ما انت ما سامحتيش، انت جايه دلوقتي تطلبي مني السماح؟ اذا كنت انت ما سامحتيش، انت بتطلبي حاجه انت ما بتعمليهاش. لا، انا بسامح عشان اقول له يا رب سامحني زي ما انا سامحت، لله المثل الاعلى. بس لما بتطلب حاجه من ربنا خليك على يقين، على يقين ان الحاجه دي كويسه. ما هو انت مش هتطلب ربنا يسامحك، مش هتطلب حاجه من ربنا كويسه وتبقى بالنسبه لك وحشه. يعني مش هقول له يا رب سامحني واجي انا بقى عندي لا انا مش هسامح. ساعات بنقولها، ساعات بنقولها في وقت زعل، في وقت نرفزه، في وقت غضب، في وقت الجرح بيبقى لسه طازه. عارفين الجرح الطازه ده؟ الجرح الطازه اللي هو بيبقى لسه بناره كده جميل كده، لسه طازه كده، لسه طالع من الفرن. الجرح اللذيذ ده بيبقى طعمه حلو، ده اللي بيعلمنا بقى ويكبرنا ويقوينا بعد كده بقى ويخلينا ناس جميله بقى وناس جامده كده من الصلبه نفسها. هو الجرح الجميل ده بيبقى لسه طازه، بنقول لا مش هنسامح، مش قادرين نسامح. بس مع الوقت، مع عوض ربنا، كل ما ربنا بيعوضك كل ما تحس ان نارك هديت، قلبك برد، فبتقول انا ليه ما سامحش؟ وانا ليه عمال بفكر؟ وليه عمال بوجع قلبي؟ وليه عمال انا سامح وخلاص والله يسهل لهم. سامحوا، سامحوا عشان تتسامحوا.